السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. مبدئيا كده، هل فعلا مستوى الامتحان بيكون عايز واحد بيطلع نار من بقه وحل 7000 شامل؟ هقولك والله لا. الامتحان بيكون محتاج حد حاطط اعصابه في فريزر وهادي جدا، لان فعلا اللي وقع ناس كتير هو القلق والتوتر السنه اللي فاتت، وانا كنت هكون منهم، بس الحمد لله ربنا سترها. هسيب لكم فيديو في الوصف يعرفكم ايه اللي حصل معايا جوه اللجنه، عشان بقدر المستطاع تتجنبوا اللي حصل معايا ده. انا عارف ان انت دلوقتي قلقان، خصوصا بعد امتحان الفيزياء والعربي، وخصوصا الفيزياء. بس انا هقولك الامتحانات اللي عدت ملهاش اي علاقه خالص بالامتحانات الجايه. وانت شفت امتحان الانجليزي، يعني بشهاده اغلبكم بيقولوا الامتحان كان سهل، فان شاء الله مفيش قلق. عايزك تنسى كل الامتحانات اللي فاتت، وبالله عليك مش عايزك تراجع. تمام؟ اللي فات مات زي ما بيقولوا. ركز في اللي جاي وتفائل وإن شاء الله خير. بالنسبة بقى لمراجعة الكيمياء، قبل أي حاجة، لو أنت لسه مراكم درس أو لسه في درس محلتش عليه جزئي، أقول لك لأ. أنت هتمشي في المراجعة النهائية عادي خالص، ولكن تخصص كل يوم مثلا، أو تخصص أول ما تصحى ساعتين 3 ساعات على حسب اللي متراكم عليك تذاكره، تحل عليه جزئي، لأن الأسئلة الجزئية مهمة جدا جدا جدا. ولو جيت خيرتني إن أنت تحل جزئي على اللي أنت محلتش عليه ولا تحل شوامل، هقول لك تحل جزئي، لأن الأسئلة الجزئية بتبقى متعمقة من حيث الأفكار، وبتبقى متدرجة من حيث الصعوبة، فبتبقى كويسة جدا جدا عشان تثبت لك المعلومات اللي أنت ذاكرتها في الدرس. وده مش معناه إن الشوامل مش مهمة، الشوامل مهمة جدا، ولكن إحنا بنفاضل بين حاجتين لو أنت مش قدامك وقت، بان انت مثلا تحل على فصل جزئي انت ما حلتش عليه جزئي خالص، ولا انت تراجع شوامل. طبعا لو انت حليت جزئي على الدروس يكفي، محدش يروح يحل جزء على على الباب الرابع او الباب الخامس او اي باب يعني، ويروح يسيب الشوامل. طالما انت حليت على الدروس وفي الفترة ديت، خلاص ابدأ حل شوامل على طول. بس بالذات الدروس، لو في جزء انت ما حلتهوش روح حل عليه. طيب ازاي بقى تراجع؟ اقول لك احنا هنتكلم عن الشرح والحل. اول حاجة لازم انت تكون مراجع منهجك كويس اوي اوي اوي، لان الامتحان بيكون بيركز على ادق التفاصيل. وبالله عليك لو في اي معلومتين في بينهم علاقة لازم تذاكرهم مع بعض، لان الامتحان فعلا بيربط الباب الرابع بالباب الاول بالعضوية، فلازم تربط كل المواضيع دي في دماغك عشان ما تروحش هناك تتفاجئ. انا بقول لك اهو، الامتحان بيكون محتاج واحد مربط المنهج على قد ما يقدر. طيب هل انت تسمع فيديوهات شرح على اليوتيوب؟ اقول لك فيديوهات الشرح على اليوتيوب كتيره جدا، ويعني انت لو فضلت تسمع لها مش هيبقى قدامك وقت اصلا ان انت تراجع ولا تحل ولا تعمل اي حاجه. فانت الباب الصعب اللي انت مستصعبه او الباب اللي انت عندك مشكله فيه، اسمع مراجعته على اليوتيوب تمام، وابدأ بعد كده ذاكره، يعني ما تكتفيش بالسماع فقط. بالنسبه للحل، اقول لك حل الاسئله المهمه اللي انت حليتها طول السنه ومراجعتها افضل 100 مره من ان انت تقعد تحل شوامل واسئله جديده وتسيب الاسئله اصلا اللي انت حلها طول السنه، اللي هي بتبقى متدرجه زي ما قلت لك. يبقى انت الاول لو انت راجعت وراجعت الاسئله المهمه بتاعه طول السنه، احسن مليون مره من حل الشوامل. عملت كده ابدا بقى حل شوامل، ان شاء الله هتحل 2000 شامل طالما معاك وقت. بس اول حاجه واهم حاجه الحاجتين اللي انا بقول لك عليهم دول. وعايزك لما تيجي تحل اي سؤال لازم تحل السؤال ده وتتعامل معاه اكنك قاعد جوه اللجنه. اعصر دماغك على قد ما تقدر، هات السؤال يمين وشمال، مش اول ما سؤال يقابلك صعب تروح تفتح تشوف حله على اليوتيوب، ما استفدتش حاجه. لازم انت تتعب في السؤال عشان فعلا هو ده السؤال اللي انت بتفتكره. وعايزكم تاخدوا بالكم من نقطه مهمه جدا، ناس كتير بتقع فيها. ما تروحش تحل كتير وتقول الحل هيعوض الشرح او المراجعة اللي انا مرجعتهاش. هتسيب المرجع الاساسي اللي هو كتاب الشرح وتروح تدور على الاسئلة. الاسئلة مش هتخلص وافكار الاسئلة مش هتخلص حتى لو حليت 70 كتاب، فلازم تراجع الاول من كتاب الشرح، ما تعتمدش على الاسئلة بس. وفي حاجة كمان، لو لسه عندك مشكلة في الحل لازم تشوف حد بيحل على اليوتيوب، وخصوصا الاستاذ احمد عادل، طريقة حله كويسة جدا. قلده يا سيدي، شوف هو بيحل ازاي عشان تعرف تحل في الامتحان. وخلي بالك من نقطة مهمة جدا، العضوية أسرع حاجة بتتنسى يعني على الكوكب كله، فحاول ليلة الامتحان أو قبل الامتحان بيوم إن أنت تعدي عليها قراءة على السريع، أو تقرأ مثلا ملخص شامل ليها ولا حاجة، عشان هي فعلا أكتر حاجة بتتنسى. وبس كده، ده كان الفيديو بتاعنا. كنت حابب اعتذر لكم على ان انا ما بنزلش فيديوهات، ولكن في الايام دي والله في ضغطة امتحانات يعني غير طبيعية. ربنا يوفقني ويوفقكم. عايزكم دايما تفتكروا
أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وأن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. كل حاجة مكتوبة، كل حاجة ربنا مقدرها لك من قبل ما تتولد حتى. فما تقلقش، ما تتوترش، ربنا مش هيضيع تعبك. تأكد مليون في المية من الكلام ده. واللي لسه مشتركش يشترك في القناة. ودمتم بخير. الفيديو ده لتالت مرة يتصور، مش عارف هو معقرب ليه. صورت مرة من غير ما أشغل الكاميرا، وصورت التانية من غير ما أحط الميكروفون. مش عارف الفيديو ده ماله، بس الحمد لله اللي هو وصل له. سلام عليكم.